عليكم الانتصار، كان انتصار مهم للمنتخب الوطني قدام المنتخب المصري، كان اداء ونتيجه. الحمد لله، مبروك على تونس الكل. اليوم تونس الكل فرحانة بال rendement تاع المنتخب وبال victoire. هذا message ظهرنا للعباد الكل، نحن رانا عندنا équipe باهيه، عندنا des joueurs اللي نجموا يعملوا ال différence في لحظه. الحمد لله، المنتخب التونسي اليوم كان حاضر على جميع المستويات. هذا يبين كان الخدمة طول المشوار هذا كامل، معناتها اللحمة اللي موجودة في العباد الكل. الحمد لله، المنتخب التونسي ربح اليوم وظهر امكانيات الكل. ان شاء الله هذايا الماتش نحضروا به ماتش الكونغو اللي باش يكون عنده importance باهيه ان شاء الله، باش تعدي ان شاء الله. علي معلول فاروق اليوم يدعم المنتخب التونسي، لكن مع لاعبين ضد مع لاعبين الاهلي المصري. كل حاجة في بلاصتها، équipe équipe، منتخب منتخب. لا، كل حاجة في بلاصتها. كي نلعب مع اصحابي في l'équipe نتاعي c'est normal باش نلعب فلوس. كي يجي المنتخب فما drapeau، فما عباد تستنى فيك، فما 11 مليون يستنوا فيك، donc لازم تعمل حاجة باهيه. الحمد لله، اليوم كي يستحقوني يلقاوني حاضر، الحمد لله. ميرسي. عايش.